السلام عليكم. اليوم غادي نحكي لكم قصتي مع الزواج التقليدي. تزوجت براجل ما كنعرفوش، مشيت معاه لامريكا ندوزو شهر العسل. نزلنا ديك الليلة في l'hôtel، ولا غد ليه طلب مني اننا وياه نمشيو للديسكوتيك نبدلو الجو. صراحة كنت فرحانة في زواجي، وكان كيحسني بانني انا هي الاميرة ديالو. في الاول ما وافقش باش نمشي معاه حيت ما عزيزش عليا دوك البلايص، ولكن بغيت ندير الخاطر راجلي حيت حتى هو ديما مخليني على خاطري. صافي وافقت انني نمشي، حتى طحت في الفخ ديالو ومشيت معاه. ركبت معاه في طوموبيل غاديين شادين الطريق، حتى بدا كيدخل بيا في شي دروبه خاويين وخارجين على المدينة. بديت كنتخلع شوية بشوية، ولكن بقيت كنقول علاش غادي نخاف، انا مع راجلي. بقينا غاديين وما سولتوش انا فين دايني، حيت قال لي غادي نمشيو في الاول للديسكوتيك. وصلنا في واحد البلاصة مظلمة شوية.